عاملين برنامج لإدارة المشروعات في أودو 18 كده، بس ضايفين فيه فكرتين ينفع يتعملوا للمناقصات اللي عملناها في أودو 17. احنا عندنا ايه مثلا؟ عندنا المناقصات اللي عندكم عاملين حاجة شكلها كده اسمها ورك اوردر يعني. عملنا فيها هنا زرارين: زرار ان انت وانت في نفس شاشة المناقصات اللي عندك تقدر تعمل كرييت كوتيشن او كرييت ار اف كيو اللي هي ريكوست فور كوتيشن بتاع المشتريات. طيب هيعبي منين البيانات؟ الزرارين دول هيجيبوا منين الأصناف اللي احنا عايزين نعمل بها عرض سعر أو الأصناف اللي احنا عايزين نعمل بها طلب شراء؟ فعملنا تحت هنا شاشتين: واحدة اسمها بيل اوف كوانتيتي. البيل اوف كوانتيتي البيل اوف ماتيريال اللي موجودة اللي ما استخدمهاش الناس، هي المفروض ان كل منتج او كل بند عمل انت هتنفذه بخلطة شكلها ايه او بنود فرعية ايه. انما البيل اوف كوانتيتي بتمسك الايه المشروع كله، انت محضر له قائمه مواد بالكامل ايه، فمش مخصصينها على منتج معين. لان انتوا عارفين طبعا المشاكل مع الاداره الهندسيه في ان احنا ايه نحاول ناخد منهم البوم بتاعت كل منتج. لكن احنا نقدر ناخد الايه البوم بالبيل اوف كوانتيتي او نستنتجها. يعني هو كل ما يعمل مثلا طلب شراء لشويه مواد، احنا ناخد المواد اللي ايه اللي هو طالبها نضيفها هنا الاول ونعمل من هنا امر الشراء. فاحنا مش هندخل المواد غير مره واحده بس، بحيث ان هو لو طلبها تاني احنا بنعمل حاجه اسمها ايه سيلكت بقى. ايه السيلكت؟ يعني انا اقدر اقول له ايه سيلكت معايا مثلا الثلاث اصناف دول، فانا عرفت بقى قائمه المواد كلها. الباشمهندس النهارده قال لي انا عايز اشتري الاثنين دول، خلاص بسلكت ليه الاثنين اللي هو قال لي عليهم، وبعدين بقول له اعمل لي كرييتو في ايه ار اف كيو. لما يعمل لي كده بيطلع لي الايه الاثنين بس اللي انا عملت عليهم سيلكت. طبعا والكميات اللي هي محطوطه طبعا ممكن تبقى دي الكميه الكليه اللي المشروع محتاجها، ويقول لي والله انا عايز من ده ايه، عايز من ده ثلاثه، عايز من ده اثنين. فعندك امكانيه هنا انك تعدل الايه الكميات اللي مطلوبه. وممكن كمان تعدل الوحده، لو هو مثلا حاطط حاجه بالطن ممكن تجيب له بالايه بالشكاره او بتاع. وتقدر تاد برودكت مش موجود في القايمه. يعني لو عايز تضيف صنف اصلا مش موجود في القايمه، او انك تضيفه في القائمه الاول وبعدين تسلكته، فده احسن لك يعني انك تضيفه في القائمه الاول. طيب فدي طريقه انك انت تضيف من هنا في القائمه عن طريق الايه الاد برودكت. عملنا حاجه كمان سهله شويه، ان ممكن يبقى فيه تمبلت. يعني مثلا المشروع اللي معاكم حاليا فيه تمبلت، فنقدر نعبي الايه التمبلت. احنا عملنا تمبلت للورك ايتم ان هو ممكن تعبي دي من تمبلت مسبقه. يعني عاملين قالب جاهز كده في السيستم، ممكن لو اخترته يروح معبي لك الايه البنود كلها. برضو ممكن تعمل تمبلت للاصناف اللي هتشتريها، فممكن تعرفها في السيستم مره وتنزلها كلها ويقول لك معلش بقى في المشروع ده استبعد لي دول مش محتاجهم. فبعد ما تسحب القالب بالكامل اللي هو بقى في 20 30 40 صنف اكتر من كده 100 صنف هاتهم كلهم، تقول لك بس المشروع ده مش هيحتاج الصنف ده، مش هيحتاج الصنف ده، او هيحتاج نفس الاصناف كلها بس الايه الديسكريبشن بتاعه هيتغير. عايزين نغير الايه الديسكريبشن بس، يغير ال الاسم بتاع البند او بيانه يعني. طيب نرجع تاني كده. طيب ممكن دي طريقة تعبي فيها ايه اد برودكت واحد بالتاني او من تمبلت، او نقدر نعبيها من هنا بالسحب عن طريق اكسل. امبورت ريكورد، تعبي اكسل جاهز فيه رقم امر الشغل او اسم امر الشغل اللي انت اشتغل او رقم المناقصة عندك يعني، والصنف والكمية، وسلام عليكم اسحب لي دول دخلهم لي في السيستم. فيبقى انا ايه ممكن اعبي. وممكن الاكسل ده يكون فيه اكتر من مشروع، يعني لو عندك اكتر من مشروع ممكن تعبي الاكسل بتاعهم كله مره واحده، او تعبي اكسل خاص بمشروع مره واحده، الاصناف اسم الصنف اللي عندك والامر الشغل، واسحب الاكسل على كده. لما تعبي من هنا هيروح اوتوماتيك السيستم يوزع على كل ايه مناقصه. انت عندك حاليا مناقصه اللي شغال، لو عندك مناقصه ولا اتنين اول ما تعبي من هنا بيروح يوزع على كل مناقصه الاصناف اللي تخص البيل اوف كوانتيتي بتاعتها. نفس الكلام عملناه هنا للورك ايتم اللي هي بنود الاعمال. ممكن تعبيها في اكسل وتيجي تسحبها هنا، هتروح على كل ايه مناقصه تربط بنود الاعمال التابعه ليها في الشاشه اللي احنا ايه قلنا عليها دي. يبقى شاشه الورك ايتم لو انت عبيت
الورك ايتم باكسل شيت من هنا، هيجي اوتوماتيك يتعبى في التيبل ده. ولو عبيت البيل اوف كوانتيتي باكسل شيت من هنا، هيجي ينزل اوتوماتيك في التيبل ده، بشرط طبعا ان الايه، ان الاسم اللي هيسحب عليه المناقصه يكون محطوط صح. فهو السيستم هيروح يدور بالاسم ويروح معبي الايه، البيانات دي، مجرد انت ما تسحب الاكسل شيت. عملنا حاجه تانيه اللي هي الماتيريال ريكوست. الاداره الهندسيه بعتين عايزين ايه، عايزين شويه مواد. طيب، شوية المواد دول هو ممكن يدخل على السيستم او مدخل بيانات عندهم في الإدارة الهندسية، ما يعبيش بقى الكلام ده ورقي ولا اكس ولا بتاع، يدخل على السيستم. لو كانت المواد دي اوريدي احنا معرفينها في السيستم عندنا بتاعت المشروع كله من الاول، احنا معرفين كل احتياجات المشروع من مواد اللي سحبناها من الاكسل. فهو هيجي يقدر هنا ايه، يختار الورك اوردر اهو او المناقصة. اول ما يختارها، يعني انا عايز افضيها مثلا، انا اخترت ورك اوردر ما فيهوش حاجة، ففضلي اختار مثلا ورك اوردر، راح جايب لي اوتوماتيك، جاب لي كل المواد اللي محتاجها المشروع حسب القائمه اللي احنا قلنا عليها. ويقول له يا عم طيب اختار بقى انت عايز ايه تعمل. ده المهندس او مدخل بيانات عند الاداره الفنيه يدخل على السيستم يعمل طلب شراء، طلب احتياجات، يعني انا والله محتاج الحاجات دي تشتروها لي. فالكلام ده بدل ما يقولوا بق ايه ولا يكتبوا في ورق ولا يبعته لنا اكسل، لا، يدخل سعادته احنا اساسا ايه، ساحبين كل احتياجات المشروع ومعرفينها جوه السيستم. فيدخل بس يختار المناقصه، هو عنده مشروع واحد او اتنين شغالين، يختار المناقصه. المناقصه بمجرد ما يختارها، هي هتروح تقرا ايه لستة المواد بالكامل اللي احنا المفروض هنشتريها للمشروع ده من الالف الى الياء، من اول المشروع لاخره. فتجيله الليسته كلها، يختار هو ايه النهارده اللي هو عايز يشتريه، عايز يشتري ده وده وده مثلا وهكذا. وبعدين يقدر ايه، يحدد لنا الفيندورز او السب كونتراكتورز اللي هو بيرشح ان هو يشتغل معاهم، واحد واثنين وثلاثة وأربعة وهكذا. يحدد أي عدد هنا، وبعدين يحفظ. احنا بنكمل الدورة ديت بورك فلو هنا اللي هو ايه، طلب اعتماد، وبعدين مين يعتمد له وبتاع. في الآخر لما يتم اعتمادها، تقدروا تعملوا كرييت اوف ار ايه، اوف كيو، اللي هو الريكوست فور كوتيشن. تقدر تنشئ، يبقى انت كده بتنشئ طلب الشراء اللي في اودو عن طريق مستند. حاليا انت بتنشئ طلب للشراء اللي في اوضه عن طريق ان هو بعت لك اكسل او بتاع، بس ما يعني بقول لك انا عايز دول، او بعت لك ورقه وورد، او بعت لك ورقه مكتوبه بخط الايد. احنا اللي عايزين الورقه دي بتاعت طلبه لينا اللي هنعتمده له، تبقى بتسبق الطلب الشراء اللي هيتسجل في اوضه. يبقى الاول في طلب وايه وليه دوره اعتماد يعني. فده تسجل. الفكره كمان في ان في طلب الشراء انت بتضطر تعبي السطور بايدك يدوي كل مره، وتقعد تدور على الصنف. لكن احنا لو عرفنا، ممكن تختار الصنف بالغلط وكلام زي كده. فاحنا هنا عرفنا الاصناف مره صح وربطناها بالمشروع، فنقدر من تعريفنا ليها كل شويه نختار احنا عايزين نجيب منها ايه. فبقيت كل مره بعد كده بتدخل بس ايه، تسلكت، يعني انت بتعرفهم باي طريقه بقى. قلنا كنت تعرفهم صنف صنف في المناقصه، او تعرفهم باكسل شيت تسحب الاصناف كلها مره واحده في المناقصه. وتقدر تسحب الاصناف اللي قال لك عليها النهارده، وبكره لو عنده اصناف جديده ممكن تضيف عليها برضو يعني من الاكسل. فضفناها خلاص. نقدر بقى بعد كده كل شويه ايه، عايز يشتري حاجه يدخل على الشاشه دي، يختار المشروع بتاعه ويقول انا عايز اشتري دول، بس بالماوس كده يعلم كده انا عايز اشتري دول، وعايز من ده كذا، وعايز من ده كذا، وعايز من ده كذا. الحاجتين اللي اختارهم 3 10 20 اي العدد اللي اختاره، ويحدد لنا ده. بعد ما بنعتمد هيبقى فيه شخص في الاخر هو اللي معاه الزرار ده بيظهر له، شخص من حقه هو انشاء امر الشراء. بيضغط على الزرار ده، الزرار ده بدأ ايه، انشأ له اتنين ار اف كيو. ليه اتنين؟ لان اخترنا هنا اتنين موردين، فهيبعت لكل مورد الصنفين دول علشان نكلمه. لو ضغطنا هنا هتلاقي عمل اتنين ايه، يبقى انا عملت طلبين الشراء، وتسعروا وفقا للايه، للاسعار بتاعت كل مورد معانا كمان يعني. عبالي كده الايه، الاصناف بتاعتي في الار اف كيو اللي